بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت الملك الحي القيوم الحق المبين الذي لا إله إلا أنت أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غفار يا غفور سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو الحي الذي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير سبحانك يا عظيم المعظم سبحانك يا قيوم المكرم سبحانك يا باعث سبحانك يا وارث سبحانك يا قادر سبحانك يا مقتدر سبحانك يا عالم السر والخفيات سبحانك يا باعث من في الجدالة والمسمكات سبحانك يا معبود جميع الخلائق سبحانك يا مقدر الوجد والصوافق سبحانك يا من لا تطرأ عليه الآفات سبحانك يا مكون الأزمنة والأوقات على قدرك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا سبحانك يا معتق الرقاب سبحانك يا مسبب الأسباب سبحانك يا حي يا قيوم الذي لا يموت سبحانك يا إلهي وإله الناسوت خلقتنا ربنا بيدك ففضلتنا على كثير من خلقك فلك الحمد والنعمة ولك الطول والآلاء تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الآخر فلا شيء بعدك وأنت الظاهر فلا شيء يشبهك وأنت الباطن فلا شيء يراك وأنت الواحد بلا كثير وأنت القادر بلا وزير وأنت المدبر بلا مشير قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب سبحانك يا من احتجب في الأولى عن جميع الورى سبحانك يا من تردى بالوقار والكبرياء سبحانك يا مالك جميع الأشياء سبحانك يا من تعزز بالقدرة والعلا ويا من يعلم ما في الضواخ السبع والحسنى ويا من يعلم ما يتلجلج في الصدور والأحشاء ويا من شرف العروض على المدن والقرى سبحانك يا من يعلم ما تحت الجبوب والثرى سبحانك يا من تعالى ولطف عن أن يرى تباركت ربنا وتعاليت لا رب غيرك ولا قاهر سواك اللهم أنت المنعم المفضل المقيل الشكور وأشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت
أنت ربي ورب كل شيء فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة العلي الكبير المتعال طه طاسيم ميم طاسين ياسين حميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم حميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته ولا منازع له في جبروته ولا شريك له في ملكه سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بمثلاتك وعافنا قبل ذلك يا أرحم الراحمين سبحان الله الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجلال والجمال والكمال والبقاء والسلطان والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت أبدا باقيا دائما سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم علمنا من علمك وفهمنا عنك وقلدنا بصمصام نصرك اللهم اجعلنا لك شاكرا ولك ذاكرا ولك راهبا ولك مطواعا ولك مخبتا وإليك أواها منيبا اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد مقاولنا واسلل سخيمة صدورنا وأذهب الزحل والران والإحنة من قلوبنا اللهم إنا نعوذ بك من جداع الفجأة ومن حرق المأنوسة ومن الإلحاد والغرة ومن الجم والعنة ومن الأمور المطمرات اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تدخلنا وتبلغنا به إلى حظيرة القدس ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا والآخرة واحشرنا مع خير الأشاوذ ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا
واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا واغفر خطايانا واكشف رزايانا واشف مرضانا ونور جؤشوشنا واقض أوطارنا وارحمنا جلينا ولا تجعل العاجلة أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا وارزقنا وأنت أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها روعنا وتلم بها شعثنا وتجمع بها شملنا وتشفي بها مريضنا وتزكي بها أعمالنا وأوقاتنا وتلهمنا بها رشدنا اللهم إنا نسألك بصمدانيتك وبوحدانيتك وبفردانيتك وبعزتك الباهرة وبرحمتك الواسعة أن تجعل لنا نورا في مسامعنا ونورا في أعيننا ونورا في أجداثنا ونورا في قلوبنا ونورا في حواسنا ونورا في نسمنا ونورا من بين أيدينا اللهم زدنا علما ونورا وحلما وآتنا نعمة ظاهرة ونعمة باطنة حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله الكريم لما أهمنا حسبنا الله الحليم القوي لمن بوى علينا حسبنا الله الشديد لمن كادنا بسوء حسبنا الله الرحيم عند السام حسبنا الله الرؤوف عند المسألة في الجدس حسبنا الله الكريم عند الحساب حسبنا الله اللطيف عند الميزان حسبنا الله الحكيم عند الجنة والنار حسبنا الله القدير عند الصراط حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم مرحبا مرحبا بالصباح وباليوم الجديد وبالإبان وبالفينة السعيد وبالسافر والشهيد اكتب لنا ما نقول بسم الله الحميد المجيد الرفيع الودود المحيط الفعال في خلقه لما يريد وهو أقرب إليه من حبل الوريد أصبحنا بالله مؤمنا وبلقائه مصدقا وبحجته معترفا ولسوى الله في الألوهية جاحدا وعلى الله متوكلا نشهد الله ونشهد ملائكته وكتبه وأنبياءه وحملة عرشه بأنه هو الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن الجنة حق والنار حق وأن الحوض حق وأن الشفاعة حق وأن منكرا ونكيرا حق ووعدك حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور على ذلك نحيا وعليه نموت وعليه نبعث غدا ولا نرى عذابا إن شاء الله تعالى اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا أوزارنا الكبائر واللمم فإنه لا يغفرهما إلا أنت واهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت
لبيك وسعديك والخير كله بيديك نستغفرك ونتوب إليك آمنا اللهم بما أرسلت من رسول وآمنا اللهم بما أنزلت من كتاب فصدقنا اللهم املأ أوجهنا منك حياء وقلوبنا منك حبورا اللهم اجعلنا لهوما وظلفا ولا تجعلنا ظنينا وعمينا ونميما ونفاجا وداحسا اللهم إنا نعوذ بك من الهبرمة والجأوة ومن العتب والخطربة والخيلولة والفيهج والرتع والعتل والرماء والفتنة الدهماء والمعيشة الضنكاء اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا واختم لنا بالسعادة والشهادة والتوبة والمغفرة والإيمان اللهم اجعل أوله رحمة وأوسطه زهادة وآخره تكرمة اللهم ارزقنا من العيش أرغده ومن العمر أسعده ومن الرزق أوسعه اللهم اعف عنا بعفوك واحلم علينا بفضلك سبحانك اللهم وبحمدك لا أحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك عز جارك وجل ثناؤك ولا يهزم جودك ولا يخلف وعدك ولا إله غيرك سبحانك ما عبدناك حق عبادتك يا معبود سبحانك ما عرفناك حق معرفتك يا معروف سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا مذكور سبحانك ما شكرناك حق شكرك يا مشكور اللهم أوزعنا شكر ما أنعمت به علينا فإنك أنت الله الذي ارتفعت عن صفة الجبل صفات قدرتك ولا ضد شهدك حين فطرت الماروش ولا ند حجزك حين برأت الحوابات اللهم إنا نعوذ بك من جحمة لا تدمع ومن جنان لا يفزع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يقبل ومن علم لا ينفع ومن قول لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن عواذ الماعون اللهم فهمنا أسرار قرآنك وألبسنا ملابس أنوارك وأغمسنا في راموز اللطائف وأفض علينا من عوارف المعارف يا نور الأنوار يا لطيف يا ستار نسألك أن تصلي على سيدنا محمد نبراس الأنبياء ونير الأولياء وزبرقان الأصفياء ويوحي الثقلين وضياء الخافقين وأن ترفع وجودنا إلى فلك العرفان وأن تثبت شهودنا في مقام الإحسان يا الله يا نور يا واسع يا غفور يا من السماء بأمره مبنية والغبراء بقدرته مدحية والشواهق بحكمته مرسية والقمران بفضله مضيئة نسألك باسمك الذي ترقرقت منه الخنس والأزهران وتجلجلت منه العنان حرزا مانعا ونورا ساطعا يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار طسم
ونعوذ بالله العلي العظيم من المعازف والعظة والمحظور والمماحلة والغمار ومن كيد الفجار ومن حوادث العصران ومن شر الأجران يا حفيظ احفظنا يا ولي يا والي يا علي يا علي يا من لا إله إلا هو لا يعلم أحد كيف هو إلا هو يا الله يا حي يا قيوم يا حق يا واحد يا أحد يا صمد يا وهاب يا فتاح يا محيي يا مميت يا قهار يا سلام سلام قولا من رب رحيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار المبدئ المعيد البر المحصر الرزاق القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل المقيت الصادق الباقي الرؤوف النافع الضار المهلك المقدم المؤخر العفو الغني المغني المنتقم التواب السميع العليم البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير يا دائما بلا فناء ويا قائما بلا زوال ويا مدبرا بلا وزير سهل علينا وعلى أبوينا وعلى جميع طلبة النور المؤمنين والمؤمنات كافة كل عسير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا مبدل لما حكمت ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحان ربي العلي العظيم الحسيب الحكم العدل الرقيب البازخ الشامخ المجيب الغني الرشيد الصبور الجليل البديع النور المقسط الجامع المعطي المانع لا إله إلا الله الوكيل الشهيد لا إله إلا الله المتين المجيد لا إله إلا الله الواحد الوالي لا إله إلا الله الماجد المتعالي أعددنا لكل هول لا إله إلا الله ولكل رغص الحمد لله ولكل رخاء الشكر لله ولكل أعجوبة سبحان الله ولكل لزن حسبي الله ولكل إثم أستغفر الله ولكل شجو ما شاء الله ولكل قضاء وقدر توكلت على الله ولكل مصيبة إنا لله ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله ولكل شجب استعنت بالله اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رحمن الدنيا ويا رحيم الآخرة فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وأنت خير الراحمين
بسم الله الشافي هو الله، بسم الله الكافي هو الله، بسم الله المعافي هو الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم يا محيي أحينا حياة طيبة بالصحة والعافية في دار الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. إن كل نفس لما عليها حافظ، نعم الحافظ. الله يا حافظ احفظنا من كل شر وضر. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، طائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا، ولنصبرن على ما آذيتمونا، وعلى الله فليتوكل المتوكلون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم، وهو السميع العليم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره، أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته، قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ كَافْهَا يَا عَيْنْ صَاد حَامِيمْ عَيْنْ سِينْ قَاف اكفنا وارحمنا هو الله القادر القاهر الظاهر الباطن الفاطر اللطيف الخبير قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نسألك بعظم اللاهوتية أن تنقل طباعنا من طباع البشرية وأن ترفع مهجنا مع ملائكتك العلوية يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من البرية ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء صلاتك التي صليت بها عليه وعلى آله وصحبه وعترته مثل ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم أعطنا كل خير وأعذنا من كل شر اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم بحق كلامك القديم ورسولك الكريم وبحق جميع الأنبياء والمرسلين وبحرمة الأوراد القدسية وما فيها من الحقائق يا قاضي الحاجات ويا دافع البليات ادفع عنا البلايا وارزقنا وأستاذنا ووالدينا وطلاب النور بحسن الخاتمة آمين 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 وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا